السلام عليكم، مرحبا بكم. فيديو جديد هذا النهار، الفيديو ديال الاجواء ديال العيد. الله يوصلنا ويوصلكم ليه على خير وبخير، ويقبل منا ومن جميع المسلمين يا ربي، ويجعله من مكتبنا ومكتب كاع المسلمين، واللي مريض الله يشافيه. بالنسبة للحواله، اليوم مشينا نشوفوا الحواله هاد العام تبارك الله كاين الغلا تبارك الله موجود. المهم هاد الحواله هادو الكبارين اللي كتشوفوا، هذا هو الكبار، قال لك دايرين 450. هاد الجهة هادي من الطرف حتى للطرف، ولكن راه كاين اللي عنده القرون من الطرف حتى للطرف كلها 450. هانتوما تبارك الله ما شاء الله كاين الخير. ها هما، المهم قربت لكم باش تشوفوا هادو كلهم ب450. وغادي ندوزو عاوتاني لوحدين ما صغر منهم، كاينين 250، 250 وقيله ولا 280، 250. وكاينين الخروفات غير صغيورين 180، حوليات غير صغيورين، ما عرفتش واش شديتهم ولا لا. بيرو هادو تبارك الله، هادو كلهم هاد الكوري هذا من الطرف حتى للطرف ب450، ولكن زوينين صراحة كبار. ما هنا العيد باقي شهر راه يكونوا ولاو كبار بزاف عاد من هاد الشيء. هانتوما شوفوا تبارك الله، وعاليين يعني الحواله عاليين ها هما، ولكن ماشي بحال الكبار ديال المغرب صراحة، راهم زادوا فيه 450. هانتوما ملي قلنا له علاش غليتي قال لك غلاو الحواله اللي كيديو للمغرب والجزائر. ايوا مزيان. هانتوما هذا تا هو من 450، لا هذا ديال 280. ها هما منهم من 450، هادو ها هما من 450. هاد الكوري هذا كله ها هما عاد بانوا لي هادو اللي بالكرون. سد واسكت. هانتي عاد راني محيده الصوت، كاين اللي غيجي باين وكاين اللي لا. هادو تبارك الله ما شاء الله كلهم. دابا غادي ندوزو عاوتاني للصغيورين، غادي ندوزو للصغيورين. ولكن سولتو صراحة قال لي ما واصلينش 6 شهور، يعني ما واصلين 6 شهور ما دايزينش للذبيحه. هانتوما شوفوا يعني هذا ديال 480 صورته درت فيه اكثر من 2 دقائق ولا وانا شاداهم غير هما، كل واحد منه شوية شوية. مع الشمس كيبان بحال الشعر. هانتوما شفتوا. ايوا دابا غادي ندوزو لهادو، هادو جاو مظلمين ما عرفتش علاش، كوري مظلم. ها هما هادو، شوفوا هادو ديال هذا ديال 180 خروفات. هادو غير خروفات مع مخلطين معاهم شي وحدين، قال لي هادوك اللي ما كيتباعوش واقيلا. هادو كلهم حوليات ولكن صغيورين صراحة. هانتو وعاد هادو راهم شوية، كاين ما صغار كاين مسالين كاع صغيورين، ما يكونش ها بحال هادي. ها شوفوا رويصه جديدة شفنا هاد الصلاخ وتسالي. هانتوما باقيين هادو كيرضعوا واقيلا، غير عازلينهم على مواتهم. هانتوما شفتوا يعني صراحة صغيورين بزاف هادو. هادو 180، هادو داير لهم 180، ما كيبغاش يحيد حتى سنتي. هادو 180 هاد الحوليات هادو كلهم هنا حوليات. انا شفت معاهم واحد الواحد كبير وقلت له راه هو حولي، قال لك لا هذاك بحال كيكون فيهم شي défaut. اسكت. هادو 250، هاد الجهة عاوتاني 280. هادو هانتوما هادو راهم معلمينهم وعليهم، راهم تعزلوا. هادو راهم معلمينهم الناس، هادو هما راهم تعزلوا. كانوا 280 ردهم 250 اليوم، والبارح قال لك نقص لهم ردهم 250 حيت تعزلوا هذوك الكبارين شوية اللي فيهم الضو تعزلوا، بقاو هادو. دابا هادو اللي مرشومين بالزرق وبالحمر واللي عندهم داك النيميروس في الودنين كلهم معلمين، كلهم ديال مواليهم. ايوا بصحتهم وبصحتنا والله يقبل منا الجميع. ها نتوما كاع اللي عندهم هاد النيميروس كلهم هادوك معلمين، كلهم السميات دايرينهم الناس. ولكن تبارك الله عنده الخير. ها نتوما هادو راهم مخلطين. حنا رجعنا لهادو، انا عجبوني هادو تبارك الله ما شاء الله. شوف قداش هادو 450. ها شوف تبارك الله، واخا 450 صراحة شوية غالي، ولكن ولكن هانتوما راه جايين بحال ديال المغرب، عندهم الفصله طوالين، واخا قرعين طوالين، يعني جايين مجبدين، ماشي بحال هانتوما. ها القرون كاع اللي بالقرون معلمين، علموهم المغاربه، قليل اللي باقي بالقرون، قليل قليل قليل. كاينين هادو، شوف تبارك الله، بحال هذا معاهم حاسبينو تا هو 450، هو صغيور. ايوا المهم ملي مشيت قلت ندير لكم هذا الشيء تشوفوا لقطه لقطه، وكنتمنى يعجبكم الفيديو وما يجيكمش ممل. بالنسبه عاوتاني كاين اللي من المغرب غيشوفوا الحواله ديال هنا، هما الحواله اللي كنصيفطوا لكم هانتوما. ايوا هادشي اللي قسم الله، وهذا هو العيد ديال هنايا، كل عام ورزقه. نتمناو غير السلامه وصافي، هادشي اللي كاين. هانتوما باش قلت لكم شفتوا تبارك الله حتى التابع ديالهم عندهم طوال بحال تاع المغرب، حيت مولفين كيكونوا غير قرطيطين، هاد العام جايين الطول على الطول، وقيلا فاش زادوهم الثمن. ها هما تبارك الله ما شاء الله، ها هما شوف تبارك الله. كاينين واحد الجوج عندهم القرون كبارين، لكن معلمين هما ليهم، معلمين هما ليهم، الله يجعلهم مكتبهم مكتبنا. شوف هذا جاي ينطح، هانتوما قراو باغي ينطح، ما عجبو جاي ينطح. ايوا هادشي اللي كان، ونتمنى الفيديو يعجبكم وتتبعوه من الاول حتى الاخر، وما تبخلوش علينا بال partage وبشي commentaire زوين، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو ديال اليوم وما يجيكمش ممل. واللي شرا بصحته واللي ما شراش ها الخير تبارك الله ما شاء الله يمشي. وهادشي اللي كان، انا ماشي كندير الاشهار شي واحد ولا شي حاجه، المهم ملي مشيت بغيت نصور شحال هادي ما صورت وصافي. وداك الفيديو اللي كنت حاطه شحال هادي دخل شي واحد عندي قال لك واش هذا هاد العام، هذاك راه قديم ماشي ديال هاد العام، وها هو الفيديو ديال هاد العام. ونتمنى يعجبكم وتتبعوه من الاول حتى الاخر، وشكرا لكم على ال partage، واللي جا عندي جديد مرحبا به، والقدام مرحبا بكم، وشكرا ومبروك عيدنا وعيدكم، تعيدوا بالصحه والسلامه جميعا. ايوا صافي هنايا ها هو هذا كيعلمو، ها هو مشات. هانتوما.